وشو؟ شو؟ شوفوا وش سوت في العروسة، قطعت راسها قطع. شايفين؟ توتو ليش سويتي كذا؟ ميمي. والله قطعت راسها قطع. شوفوا هذا الكوكب. والله شكلها انت المشكلة يا ناس، الا انت. شوفها تبي تخرب لعبة توتو. بعد يا حبيبتي شوفوا والله مهجولين. شوفوا اللي في الصالة، توتو والنوسي، وهذه نايمة. شايفين؟ نايمة. ها؟ نامي نامي نامي، كملي نوم كملي نوم يا حلوة، كملي نوم. والله يا نايمة. شوفوا من قوة النوم نايمة بالصالة. شايفين؟ ها شوفوا الخيمة رامينها هنا. هوبا جيبوا خيمة. ايوه ايوه هذه خيمتنا، خيمتنا الحلوة. هذه الحين نايمة. شايفين؟ انت وين بتوديني خيمة يا مشوشة؟ ها؟ شوفوا كشتها كيف بس. ها وانت ايش فيك تصارخ بس؟ والله هذا بس يصارخ. لا زينيها زين كذا. ايوه يلا ادخلي، يلا ادخلي فيها. ايوه لا ادخل، يلا ادخل انس فيها. اوه انس بيدخل، يلا ادخلوا كلكم كلكم. ايوه صح عليك يا توتو. اي ادخل ادخل معها، ادخل ادخل يا حبيبي. ايش فيك طفشت تدخل؟ خليه يدخل، خليه يدخل، خليه يدخل، يلا ادخل، يلا ادخل ادخل. ها لا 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 تسحب كشتها انت. لا يا انس، لا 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 والله انس مشاكس. لا يا انس، انس لا لا يا والله انس، انس ترى كذا ازعل عليك انا. والله انه سحب كشة توتو، وهذه للحين نايمة. شوفوا ما تبي تقوم هذه. قومي يلا، تبي تنامين؟ ها؟ خلاص يلا نامي. ها بابا بعد عني. وخر عني انت مشتك. ايه ها خلاص. لا لا انس تاكل مشط، حتى مشط بياكله، حتى مشط هنا. بعد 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 بيعضني بدل المشط. بعد يا حبيبي. وش تاكلين انتي؟ ها؟ اكلتي؟ لا تاكلين اي شيء وسخ انتي، على طول تاكلين اللي طايح. شوفوا ان شاء الله خيمة. وش فيك؟ والله ما ادري ايش اكلت. ها؟ وش ايه؟ شوفوا جابت الكرسي، وين بتروح؟ خلينا نشوف وين بتروح هذه. ايوه وبعدين وش بتسوي؟ ايوه والله تخطط توتو طلعت. ها وبعدين؟ طيب خلاص يلا انزلي. كل هذا عشان كذا بس؟ ها انت بعد. لا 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 بعد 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 بعد. تعالوا تعالوا هنا مرة ظلام. تعالوا ها تعال يلا. وهذه الحين نايمة. ها وش تسوون انتم؟ قاعدين نطبخ للمتابعين. شوفوا قاعد يطبخون لكم. اوه شوفوا وجه هذا والله رايح فيها مرة. حبيبتي روحي غسلي فمك. ما شاء الله متغدية. شوفوا متغدية من هنا. خلاص يا لولو وش تسوين انتي؟ والله شوفوا خلاطة كيف تخلط. شايفين؟ ها وشو؟ بسم الله شوفوا شو طيت، بغيت اطيح. بعد انت. ها شوفوا اللعبة هذه جايبينها صارقينها هنا. توتو ما شاء الله انتي طباخة ها؟ لولو منين جايبينها هذه؟ من المحلات. شوفوا بيض شايفينه؟ بابا ها محلات اسمهم كثير عشان ونطبخ صالة ونروح محل ونشتري نشتري واحد ونشتري لا يا شيخة لا ممنوع الرمل السحري خلاص. الرمل السحري شفتي سوى بيدين اختك؟ والله الرمل السحري دخل بالاظافر. ايه شوفي ما شاء الله طباخة توتو. توتو والله اني ودي اجرب طبخك. اي والله. اوه شوفه يلا يا توتو اعطيني بجرب الطبخ حقك. لا لا ليش لا؟ بس بعد يعني لا وبس بعد يعني غصب. شوفوا ما شاء الله شوفوا فمها والله مليان اكل. يا توتو اعطيني. لا توتو اعطيني. هذا مو كيك هذا حبيبتي، هذه عصا او ملعقة. بيبي بيبي لا بيبي تعبان، خلي بيبي، بيبي مرة تعبان يا حبيبتي الله يشفيه. بيبي تعبان حرارة والله معاه. ها شوفوا البيض، شوفي شكل البيضة، شوفوا. حتى أنا اوه باكل. كأنها اسفنجة هنا. تسكر صح؟ اصبر اصبر اصبر، بشوف حركة، بشوف حركة. شوفوا سكرتها، سكرت بيضة. حتى أنا سكرت الجبن. هذا جبن. وهذه زعلانة، الطباخة زعلانة. مشوشة. طباخ المتابعين. والله يا تطبخ لولو طبخ صح. شوف شوف. إيه. إيه شوف الحركة الصح. ما شاء الله، شوفي كيف لولو تسوي. اعطني اعطني. لا خلاص يا حبيبتي، توتو لا، توتو ممنوع، توتو ممنوع. لا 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 يا توتو. خذوا المتابعين بيضة. لا حقتي. توتو تطبخ النوتيلا. تطبخين نوتيلا الحين؟ إيه، أروح أجيب النوتيلا وأجي. يا روح جيبي نوتيلا تعالي. وأنتي يا طباخة؟ أمي أمي. أمي. إيه. حطي هنا. إيه. خلاص، ايش فيك يا طباخة؟ أكيد. البيضة انتهت. البيض. وش فيها البيض؟ شوفوا هذه عربية البيبي يا حرام، تعبان، نحطها فيها. اي بيبي خلاص تعبان حبيبتي الحين، لازم يرتاح، لازم يرتاح يا حبيبتي. وش ها؟ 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 علقتي انت، علقتي؟ ها؟ تعالي تعالي انت وشعرك، تعالي حبيبتي. البيبي انا محافظ عليه هنا، شايفين؟ ها؟ وتوتو لولو هناك يلعبون. لا ما راح تجيبين نوتيلا، لا ارجعي، ما في نوتيلا، نوتيلا ما في. شوفوا دائما اذا كان وقت التنظيف يحسون الصالة، يحسون كل شيء. شوفوا حتى الماء منكب هنا والزبادي هنا. اها اكلين الزبادي هنا، مساعدتكم ماما صح؟ تعال يا حبيبي انت، تعال. والله لازم نربي ماما انا وياك، لازم نوسخ اذا جاء دورها، وش رايك؟ شوفوا شوفوا وين تناظر انت؟ شوف الطباخة تبي تجرب الاكل الطباخة. خلاص خلاص انت خلاص اكلت الاكل عنها لولو، سحبت عليها. خلاص شبعتي؟ لا. ما شبعتي بعد؟ لا ما. شوفوا رامين الاغراض والله العظيم مسترين فيه. شوفوا لازم ارتب الحين. لا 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 مو تسوون كذا، لا لا يا لولو، لولو ايش سويتي انت؟ اعطيها اعطيها لولو، لا حرام عليك، اعطيها اعطيها يا حبيبتي، يلا اعطيها. لا لا لولو لا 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 اعطيها اعطيها اعطيها، لا حرام عليك حرام. شوفوا نرتب الاغراض، نحط هنا الاغراض. اصبروا اول شيء، شوفوا حاطين هذا هنا. اصبر يا لولو. محلاب ها؟ لو انكم نظيفين ومساعديني كان وديتكم محلاب، بس الحين اوه لازم ارتب هذه الاشياء.